أسود الأطلس لم يحرزوا كأس العالم، إلا أن التاريخ سيكتب أنهم أول منتخب عربي وأفريقي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، فضلا وليس أمر الاشتراك في قناة التواصل الجديد. اليوم نخليكم مع الفيديو يكسر عقدة المونديال بوصولهم إلى المربع الذهبي والتطلع إلى الكأس بعد أن كان الحلم لا يتجاوز التأهل أبعد من الدور الثاني، فحظي حكيمي ورفاقه باستقبال الأبطال. ففي القصر الملكي تقلد لاعبو المنتخب أوسمة ملكية، فقد منح محمد السادس وسام العرش من درجة قائد لرئيس الجامعة المغربية لكرة القدم فوزي لقشع وللمدرب وليد الركراكي، كما وشح وسام العرش من درجة ضابط للاعبي المنتخب، وأمر بتسليم أوسمة ملكية للطاقم التقني والطبي للمنتخب. قالت وسائل إعلام المغربية إن استقبال محمد السادس للاعبين بصحبة أمهاتهم يعتبر تكريما لهؤلاء النسوة المغربيات وتعبيرا عن المكانة الخاصة التي يوليها جلالة الملك بحسب وصفهم للمرأة المغربية، باعتبارها دعامة أساسية للعائلة والمجتمع. جاء ذلك بعد استقبال حافل اكتظت به شوارع الرباط. باص ديما مغرب المكشوف الذي يحمل أسود الأطلس جاب شوارع العاصمة، حيث تدفق عشرات الآلاف من أهل الرباط ومدن أخرى، ويحمل المشجعون الأعلام ارتدوا قمصانا بألوان المنتخب للتعبير عن فخرهم. الأهازيج تنوعت بين ترديد النشيد الوطني، هتافات التشجيع، وذلك فضلا عن الشماريخ والألعاب النارية. هذا ما قاله مثلا بعض من المشجعين، نرى فرحتهم في هذا الكلام. الآن والله ما مصدق أنني الآن أنا واقف هنا وأن هذا الإنجاز كاين، أن هذا الحلم هذا محال غيتعاود، وحنا بغينا يتعاود وكان محال شي جيل غيتعاود، لأن كنا تنتسناو ديما هذا الشيء يتعاود. ديما مغرب وديما من أسود، واخا ما ديناش الكاس المهم وصلنا لهذه المرحلة، المهم توفيق. عن شعوره بذلك الاستقبال قال مدرب المنتخب المغربي وليد الركراكي، يقول: الحماس الشعبي كان مذهلا ومكن اللاعبين من إدراك مدى حجم انتظارات الشعب. هذا الحماس سيدفع اللاعبين دائما إلى بذل قصارى جهدهم عندما يرتدون قميص المنتخب. كما شفتوا معنا الخوت الفيديو استقبال محمد السادس الأمهات واللاعبين، عطاهم أوسمة ودازوا واحد الحفلة اللي زوينة، وما كنتمناو إن شاء الله نعاودوا هذا السيناريو في كأس أفريقيا. وما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في قناة التواصل الجديد، وشكرا. كان معكم أخوكم رضوان، إلى اللقاء.